جمال كنت عيط. سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمر سيادتك. أيوة سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرآ عندك ولا إيه؟ لا والله هو عندك أنت. والله أنا سامع. أمر حضرتك. المهم بس اديني حاجة كده كلها. اتفضل المنيو. لا ما يكونش حرام. ما هو ده حرام مش حضرتك، ده مش حرام، ده المنيو ده فيه كل الوجبات بتاعتنا اللي ممكن حضرتك. لا يا عم أنت شايفني سادة عربي جايب لي بتاع فيه كل الوجبات وأنا آكل كل الوجبات ليه؟ يا عم مش كل الوجبات، أنت داخل مطعم، المفروض تنقي أكل عشان أنت تطلبها ونجيبها لك لحد عندك. طب فين يا عم الورق اللي فيها الكلام ده؟ لا إله إلا الله، أنا لسه مديك الورقة دلوقتي. خد يا عم ورقة جديدة. يا عم ما بناكلش حرام، اديني ورقه اكون فيها الوجبات اللي انا محتاجها. اتعرف معاك ازاي بقى دلوقتي ده بدماغ الكلبه اللي هو الركبيان دي. ده المنيو فيه الاكلات، حضرتك ممكن تطلب اي حاجه تاكلها. اخشى عليك يا واطي يا واطي يا خسيس جيب لي الكلب. الله طب ايه الغرض ده سعادتك؟ ده بدل ما تجيب لي وجبه قم على حسابك. على حسابي ليه سعادتك؟ هو انت مين انت في البلد عشان تيجي تاكل على حسابك؟ اخشى عليك واطي. كل اللي عايزه يقول لي اخشى عليك اخشى عليك. جيب لي الكلب. اهو يعني هتقلعني هدومي ولا ايه؟ ما تدخلش شمال شمال وخش يمين. فول هات لي فول. خلاص عايز فول، انا عايز فول دلوقتي. خد اطلع عندي فول. حرام ما ضربت الفول يعني دلوقتي. طعميه شمال الفول يمين. ايه الطعمية شمال والفول يمين؟ وانت واقف في المرور ولا انت مالك انت لسه؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بتسيبي بقى ايه فطار كده عشان الواد سيبه في البيت. انا كل شويه اقدم له سندوتشات اللي عندك في العرض دوت، انت فاهم غلط حضرتك. المطعم ده للاكل مش بنخش تلعب وخلاص يا ربنا ده بيرزقنا باشكال مش عارف. ايه يا عم الحاج صباح الفل بيساعدك بس ياكل ولا ايه؟ لا عجبني كلها حلوه. انت تطلب ده دلوقتي. ركز معايا. تعالى. تعالى يا ابني ما تتكلمش معايا. انت مين اللي جابك هنا؟ الزمن هو اللي حد صلاتك عليا صح؟ والله ما حد. يا تقول لي ما حد صلاتك عليا يا. بس عشان الماسكه دي عيب. يا ما تلمسنيش في صدري كده يا. مش عشان طلع احجام خلاص هتشوف نفسك بقى. يا ما انت بس سهيل كده بوشك يا. ما تخدش عليا بوشك كده انت بس سهيل. بقى خلينا نلعب بقى وهزعلك. ايه يعني تطلع لي يلا ننام على بعضينا. يلا يا عم. هزعلك. مصطفى بقى نمشي من هنا مفيش اكل خلاص. يا ما انت بس سهيل يا يا. عم مفيش اكل خلاص بقى. يا ما ماشي ما انت بس سهيل يا. اكل بقى خلاص بقى. يا ام الزمان اللي بتيجي تلف ابونا.